السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، فيديو جديد، وصفة جديدة على قناة كويزين ان بي. الوصفة ديال اليوم هي عبارة على كاب كيك بالقهوة والكاكاو، كاب كيك اللي كيجي رطب هشيش وبنين. أكثر من 20 حبة ديال الكاب كيك فقط 3 ديال البيضات. باش نوجدو هاد الكاب كيك كنحتاجو 3 ديال البيضات، كأس ديال السكر الخشن او سكر سنيده، قبصة ملح. كنخلطو العناصر جيدا حتى يذوب السكر. من بعد كنضيفو كأس ديال الزيت، كنعاودو نخلطو العناصر مزيان. كنضيفو واحد علبة ديال ياغورت بنكهة الفاني، كنعاودو نخلطو العناصر مزيان. من بعد نضيفو العناصر الاخرى بشوية بشوية. كنحتاجو واحد الكاس ديال القهوة، انا خديت القهوة اللي كانت معصره، خديت نص كاس ديال القهوة معصره وضفت ليها الماء بارد. نقدروا نعوضوا القهوة المعصره بنسكافي، يعني ناخذ جوج شخصيات ديال نسكافي، كاس ديال الماء ذوبوه بكاس تاع الماء. من بعد كنضيفوا معلقه كبيرة ديال الكاكاو، بعد كنضيفوا 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض مع 2 ديال الخمارات او 2 الاكياس ديال خميره الحلويات. كنضيفوا هاد 3 الكؤوس دفعه واحدة. من بعد كيبقى لنا نصف كاس اللي غادي نديروه على دفعات حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا. كنضيفوا هذاك نصف كاس بشوية بشوية حتى نحصلوا على القوام المطلوب اللي غتشوفوا معايا في الفيديو. الاخير كنضيفوا واحد الملعقه كبيرة ديال الخل، كنبقاو نحركوا هاد الخليط مزيان حتى يمتزجوا العناصر فيه. وهذا هو القوام اللي خاص تكون عليه الكيكه ديالنا. اخيرا كنجيبوا ال moule اللي ديال الكاب كيك، كنديروا فيه هاد القويعطات ديال الكاب كيك. كنضيفوا في كل كاب كيك كنديروا فيها 2 معلقات كبار ديال الخليط ديال الكيك. من بعد كنضيفوا فوق منها حبيبات ديال الشوكولا. ملي كنساليو تعمار ديال كاع هاد القوالب ديال الكاب كيك، من بعد كنشعلوا الفران، نخليوه حتى يسخن مزيان، كنشعلوه من الفوق ومن التحت. من بعد ما كيسخن كندخلو الكاب كيك للفران. كنخليو الفوق شاعل. بمجرد ما نشوفوا ان الكيك ديالنا او الكيك ديالنا طلع ولا مقبب على هذا الشكل اللي كتشوفوا، كنطفيو عليه ونخليوه يكمل الطياب ديالو. كنطفيو عليه الفوق ونخليوه يكمل الطياب ديالو من التحت، وكتكون هذه هي النتيجة اللي كتشوفوا قدامكم. كاب كيك رائع جدا في المذاق وحتى في الشكل. نتمنى ان الوصفة ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. شكرا على المتابعة، والى وصفه قادمة ان شاء الله.